للي ما بيعرف، بكندا بنعبي البنزين بإيدنا. لحظة، نسوي هيك، شوفوا، بنعمل لها هيك، نعمل لها هذه هيك. هلا عم تعبي حالها، شايفين؟ وهذا هون السعر. طبعا البنزين جدا غالي. شوفوا حق اللتر، اللتر تقريبا $2، يعني اللتر بتقريبا 6 7 درهم او ريال سعودي. Wow. فعم نعبي، عم نعبي هلا، عم نعبي بنزين، بعدين حنروح على مكان جدا جميل، قصته حلوه، بحكي لكم اياها بس نوصل. رح نلاقي العائله هونيك كمان. انا معي ليام هلا، والباقي كله اختلط بالسيارات مع الاولاد. المهم هلا حقلكم كمان شو سعر ال full، شو سعر سيارة تعباية full بكندا. السيارة هي تعتبر توقع V4، 4 سلندر. بنخلص نعمل هيك، بنشيلها بنوديها لهون. طبعا ريحة البنزين ما احكي لكم. نعمل هيك، نرجع لهون، نسوي هيك، بنسكرها نسمع الطقة، بعدين طقة ثانية ونرجع على السيارة. Okay، اجينا على ال Tulip Festival. هي الوردة اسمها وردة ال tulip، تمام؟ على مد المكان بتلاقوا من هذا الورد. تعال احكي لكم قصته هلا. القصة جدا جميلة. Okay، الفكرة انه في الحرب العالمية الثانية كان في افراد من العائلة الحاكمة من هولندا واقعين بالحرب. القصة مثل ما مكتوبة انه الكندية ساعدوا العائلة الحاكمة هي، بالخصوص أميرة أو ملكة كانت حامل، فولد ولد، ما بتذكر كان ولد ولا بنت، بس ولد baby هولندي في الأراضي الكندية. فهذا بهذا كان أول طفل من أي عائلة حاكمة غير الكندية يولد بكندا. فكشكرا هولندا بتبعت لكندا كل سنة هذه الوردة، هي وردة tulip، كشكرا بهذه الفترة بتبعتها، يعني هلا. Wow، بسم الله ما شاء الله. في لسه هيك من هنيك، وفي نفس الشيء على الجهة الثانية، وفي ال festival الناس تيجي بتتجمع، بتتصور، بتطلع مع العيلة. نعم. So ليان وردتها المفضلة هي ال tulip ال pink. لا، هي مو tulip، هي شو؟ تعالوا نشوف هي شو. لا، هدول التوليبات. You like pink flower؟ بتحب الزهق، بتحب الورد ال pink. Wow, so many pink. Okay, let's go check the other ones. Come. في هنيك كمان، تعالوا نشوف اللي هون. ما شاء الله، لا الوردة جميلة، الوردة جميلة جدا. شايفين؟ Come, let's go. Let's keep going. ما شاء الله حلوين، حتى في ريحة، ترى في ريحة حلوة تطلع لنا. اوه، في منهم هونيك كبير، لحظة اورجيكم. I just saw people getting flowers. What do you want? I just saw people getting flowers. Wait, there's flowers here. Come look. ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. I'm just gonna take a picture. 1 second. No, you can't touch them. You're not allowed to touch them. Oh. بيطلعوا ريحة مثل ريحة العسل. You smell it? You smell it? It's smelling like honey. You smell it? Of course there's bugs. It's a flower. Wow. Say hi. Hi. Naya, say hi. Noah, say hi. هيك تقولوا لي الرابعة وين؟ شوفوها. والخامس وين؟ جوا. هدول صافين. لا، غشيت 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 غشيت. You cheated. غشيت. Come back line, back of the line, back of the line. شوفوا شو اللعبة، واقفين بالصف بلفهم انس. اصلا ليش واقفة بالصف انت؟ اصالة، اصالة بدها دور. انا حوقف بال line معك، حنكسر حنكسر. لا خلينا نشوف شو حيصير بس يجي دورنا. يلا، قد ايه باقي لدورنا؟ قربنا. ال machine داخل. Yeah, I'm waiting. Me and Asala waiting in line. لا، هذا انا لو كسرت ايده ما بخاف. Lover.